مرحبا بكم أعزائي التلميذات أعزائي التلاميذ وجميع متتبعي قناة كراومات. اليوم مع تصحيح الفرض الثاني النموذج ثانية ثانوي تعليم إعدادي مسار دولي. الدرس المحتوى الدرس في دروس محتوى الفرض في دروس لي زيكواسيون المعادلات لي فيكتور المتجهات ومسألة في المعادلات. Exercice 1. Résoudre les équations suivantes. On a 4 équations. On commence à résoudre première équation 3x moins 6 égale à x plus 2. Voilà, première équation 3x moins 6 égale à x plus 2. Pour résoudre cette équation, je range نرتب الأعداد اللي فيها x à gauche واللي ما فيهاش x في اليمين. ولا حولت شي عدد أو حرف من طرف إلى طرف نغير الإشارة. C'est-à-dire 3x plus x غتصبح moins x égale 2 غتبقى 2 moins 6 غتصبح plus 6. 3x moins x, c'est 2x. Alors, 2x égale à quoi? 6 plus 2, 8. Alors, la valeur de x, c'est le nombre de gauche, c'est le nombre de droite, c'est le nombre de gauche. يعني x, il y a 8 على جوج égale à 4. Voilà la valeur de x. حل المعادلة هو البحث عن قيمة x. Alors, la solution de cette équation هو العدد 4 de cette équation et le nombre 4. Et le nombre 4 داكشي اللي لقيت فقط هو العدد 4. ندوزو للمعادله رقم 2. دونك المعادله رقم 2 هي 2x sur 3 plus 1 plus x sur 6 égale à moins 1. دونك المعادله فيها اعداد كسريه. دونك كاين عده طرق من بينها توحيد المقامات. هذه المعادله رقم 1 المعادله رقم 2. دونك جو cherche le dénominateur commun. فوالا العدد اللي ما عندوش المقام عندي الحق نزيد ليه واحد. Je remarque que 6 est un multiple de 3 est un multiple de 1. Alors quoi? Alors le dénominateur commun, 6. نتسبق هنايا 6 هنايا 6 هنايا 6. من 3 ل 6 ضربت في جوج. إذا هاد جوج إكس غنضربها في جوج. جوج فوا 2 إكس. من 6 ل 6 ما تبدلاش هادي ما غاديش تبدل. من 1 ل 6 ضربت في 1 هاد ناقص 1 غنضرب في 1. Maintenant je multiplie les deux membres de l'équation par 6. غنضرب الطرف الأيمن في 6 والطرف الأيسر في 6. يعني بعبارة أخرى كنشطب على داك المقام فقط إلا كان عندي نفس المقام. الوغ غتبقى لي 2 فوا 2 اكس هي 4 اكس. ردوا البال هنا بلوس ما غاديش تغير هادي بلوس 1 بلوس اكس ايكال موان 1 فوا 6 سي موان 6. دابا حصلنا على معادله بسيطه ما فيهاش اعداد كسريه. نرتب اللي فيها اكس اغوش سيتادير 4 اكس بلوس اكس ايكال موان 6. هاد 1 غادي نحولو للطرف الثاني غتصبح موان 1. 4 اكس بلوس اكس سي 5 اكس اي موان 6 موان 1 سي موان 7. الوغ لا فالور دو اكس ما هي قيمه اكس؟ اكس سي لو نومبر دو دروات يعني موان 7 sur 5. Alors la solution de cette équation est le nombre de cette équation يعني حل هذه المعادلة يعني راه حل وحيد. et le nombre راه ما كاينش عدة حلول فهنا راه حل واحد فقط. راه معادلة من الدرجة الأولى عندها حل وحيد في هذه الحالة. et le nombre moins 5 sur 7. On passe maintenant à l'équation numéro 3. L'équation numéro 3 se forme d'un produit. C'est-à-dire 5x moins 3 fois 4x plus 1 égale à 0. هذا كيتسمى لو برودوي نول الجداء المنعدم. متى يكون الجداء منعدم؟ إذا كان أحد عوامله منعدم. هادو كيتسماو لي فاكتور. دونك ان برودوي نول c'est-à-dire soit 5x moins 3 égale à 0 ou 4x plus 1 égale à 0. Alors فين ما يكون عندي جداء خصو يكون مضروب منعدم كندير 5x moins 3 égale à 0 ou maintenant راه جوج ديال لي زيكواسيون جوج ديال الحلول. نمشي مع هذه بوحدتها نمشي مع هذه بوحدتها. نمشي مع هذه الاولى 5x moins 3 égale à 0 نحول 3 للطرف الثاني غادي تعطينا 5x égale à 3. alors la valeur de x c'est 3 sur 5. هذه كملناها. و هذه غنحول واحد للطرف الثاني غتعطينا موان 1. 4x égale à moins 1 c'est-à-dire ou 4x égale à moins 1 sur 3. دونك هادو راه حلين. Les solutions maintenant, les solutions على حقاش عندنا جوج ديال الحلول نديروهم في صيغة الجمع de cette équation sont les nombres يعني حلين sont les nombres. داك العددين اللي لقيت سابقين العددين 3 sur 5 ou moins 1 sur 3. اوكي. المعادلة الرابعة والأخيرة 2x plus 3 au carré moins 3x plus 2 le tout au carré. إذا هذه فقط كتفكرنا قبل ما نجاوبوا عليها ما نديروش النشر. إلا درنا النشر غنطيحوا في أس 2 غيصعب عليا الحل ديالها. إذا هذه المعادلة كتفكرني في واحد المتطابقة مهمة إيدونتيتي غوماركابل. هذه إيدونتيتي غوماركابل غنديرو لها بوتي رابيل a carré moins b carré c'est quoi? C'est a moins b
فاكتور دو A بلس B. إذا هذه هي القاعدة باش نحولوها للتعميل ونحولوها لان برودوي ونديرو لو برودوي نول الجداء المنعدم. إذا هذا هو لا فالور دو A وهذا هو لا فالور دو B. A كاري موان B كاري سيتادير A موان B غادي تكون على الشكل A ناقص B في A زائد B يساوي صفر. هذا هو لا فورم جينيرال ديالها. سيت A موان B هي 2x بلس 3 موان راه خصني ندير واحد البيتيت بارونتيز على حقاش غادي نغير الإشارة فيما بعد. A بلس B A بلس B هنا بلا ما ندير الأقواس لأن إلا كانت الأقواس مسبوقة بإشارة زائد لا نغير الإشارة. نبسط هذه هي الأولى ونبسط الثانية. غادي تعطينا 2x بلس 3 اتونسيون دوفون سي بارونتيز هنا موان تعطينا موان 3x موان 2 فاكتور دو كوا. هذه نحسب فقط 2x بلس 3x سي 5x 3 بلس 2 بلس 5 أوكي إيكالا 0. هذه مازال ما بسطناها بقات لي 2x موان 3x هي موان x 3 موان 2 بلس 1 fois 5x plus 5 égale à 0. Maintenant لقينا لو برودوي نول الجداء المنعدم وقلنا متى يكون الجداء منعدم إذا كان أحد عوامله منعدم. هذا راه برودوي c'est-à-dire quoi c'est-à-dire alors moins x plus 1 égale à 0 ou 5x plus 5 égale à 0. Maintenant on a deux équations. نحول واحد للطرف الثاني غادي تعطينا موان زان اوكي موان اكس موان زان نضرب هذه في ناقص واحد ونضرب هذه ناقص واحد اولا ندير اكس هي ناقص واحد ناقص واحد اولا نبدل لهم الاشاره فقط بجوج هي 1. هذه غادي نحولوا 5 للطرف الثاني غادي تعطينا 5x ايكالا موان 5 الوغ اكس ايكالا موان 5 سور 5 و موان 5 سور 5 هي موان 1. اذا الحلول هما كالتالي. دونك ليكواسيون ادمي دو سوليسيون لي سوليسيون 100 كاينه 1 و كاينه موان 1 اوكي. دونك هما هادو الحلين ديال المعادله اللي لقينا. اكزرسيس نيميرو 2. اكزرسيس نيميرو 2 سو فورم دان بروبليم على شكل مساله وباش نديرو حل المساله راه كاينين 4 ايطاب. نقراو اولا المساله. 3 frères sont respectivement 48 ans 26 et 14 ans. يعني ثلاثه الاخوه عندهم الاعمار ديالهم 48 26 14 سنه. Dans combien d'années l'âge de l'aîné sera-t-il la somme des âges de deux autres? الأكبر البالغ sera-t-il à la somme des âges des deux autres؟ يعني في بعد كم سنة سيصبح عمره الكبير فيهم يساوي مجموع عمري الآخرين. غنقولوا مثلا هذا السؤال نحولوه المجهول. أولا لا بأس نديرو المراحل 4 باش نحلو المعادلة 4. Première étape choix de l'inconnu اختيار المجهول. mise en équation صياغة المعادلة. résolution de l'équation نحل المعادلة. résolution du problème نحل المسألة ونقدروا نديروا واحد فيريفيكاسيون كمرحلة أخيرة التحقق اوكي. دونك هنايا طرحوا علينا dans combien d'années l'âge de l'aîné sera-t-il la somme des âges des deux autres. choix de l'inconnu نديروا مثلا soit x داك السؤال نيت soit x le nombre d'années dans laquelle la somme des âges dans laquelle l'âge de l'aîné نحافظوا على نفس الجملة تما l'âge de l'aîné sera-t-il égal à la somme des âges des autres اوكي. maintenant نديرو واحد المعادله ميزون ايكواسيون يعني هذاك الكبير فيهم بعد كم سنه سيصبح مجموع عمرين دوك الاخرين كيصبح العمر ديالو. نشوفوا دابا راه هذيك المعادله غادي تكون فيها اون ايكواسيون صياغه المعادله غيكون فيها واحد يساوي اوكي غيكون واحد يساوي يعني عندنا ثلاثه الكبير فيهم هو 48 راه 48 غادي تكون هنايا اوكي مثلا والاخرين غادي تكون 26 و 14 يعني بعد كم سنه قالوا لنا المجموع ديال هاد الجوج اوكي نديرو هنا زائد نديرو زائد 14. بطبيعه الحال مازال ما دخلنا اكس باش درنا كذا راه من بعد مرور اكس سنه ما عرفناش عدد السنوات اللي غادي تدوز سيتادير دوك العدد السنوات راه هذا غادي يكبر باكس وحتى هادو راه غيكبر ما يمكنش واحد يكبر وواحد يبقى هكذاك. اذا هذه هي المعادله. اذا الكبير فيهم بعد مرور سنه سيكون مجموع عمريهما. maintenant résolution de l'équation هنا غير كندير الحل ديال هذه المعادله فقط.
ريزولوسيون تنديرو هاد 26 هادي كنعاودو نكتبو اكس زائد اكس غتبقى ليا 2 اكس وهاد اكس غنجيبوها لهنا ناقص اكس كتساوي 48 ها هي 48 هادي غنحولها للطرف الثاني موان 14 وحتى هاديك الاخرى غنحولها موان 26 الوغ 2 اكس موان اكس سي اكس فقط اوكي هنا 6 زائد 4 10 غتكون هنا موان 10 2 بلس 1 3 40 c'est-à-dire x égale 48 moins 40 يعني بعد مرور 8 السنوات. alors résolution de le nombre d'années résolution d'un problème هذه راه غير حل المعادله هنا كندير فقط نجاوب le nombre d'années est 8 نديرو واحد البيتيت فيريفيكاسيون نشوفوا دابا الاعمار ديالهم راه عطاونا الاعمار كاين الكبير فيهم 48 والاخرين 14 والاخر 26 يعني الا دازت 8 سنين خصني نلقى العمر ديال هذا يساوي المجموع ديال هاد الجوج الا دازت 68 ابخي 8 طون شحال غتكون هذا 8 و8 16 غتكون 56 شحال غتكون هذا 8 و 4 12 غتكون 22 شحال غتكون هذا 8 و 6 14 غادي تكون 34 نتاكدوا دابا واش المجموع ديال هاد الجوج غيساوي المجموع ديال الكبير 4 زائد 2 هي 6 3 زائد 2 هي 5 وبالتالي عدد سنوات هو 8 سنوات. إذا وصلنا التمرين رقم 3 simplifier la somme des vecteurs BA plus vecteur CB plus AC. Avant de répondre à cette question, tout simplement, on va faire un petit rappel. La relation de Charles. Donc, supposons on a vecteur AB plus vecteur BC. On remarque que ce vecteur se termine par B. L'autre commence par B. Je peux supprimer ce B. واحد الحالة فقط إلا كان عندي هنا زائد وهذه كتنتهي ب B وهذه كتبدا ب B alors égal à vecteur AC tout simplement. OK في البداية كان عندنا la somme de deux vecteurs عطاتنا un seul vecteur. On dit qu'on a simplifié cette expression bien cela. Donc pour simplifier maintenant cette écriture BA plus CB plus AC, première remarque. Je remarque que ce vecteur se termine par B, celui-là commence par B. CB, je commence par le deuxième, plus BA, plus AC. Maintenant, je remarque bien que ce vecteur se termine par B, celui-là commence par B. Je peux barrer le B. Mais plus. Alors, égal à CA plus AC. Encore une fois, je remarque que ce vecteur se termine par B, celui-là commence par B. Égal à CC. هاد CC A B B c'est le vecteur nul. يعني إلا كانت عندي واحد النقطة واحد المتجهة من نفس النقطة مثلا فيكتور AA هذه راه c'est le vecteur nul. المتجهة المنعدمة vecteur BB c'est le vecteur nul. vecteur MM c'est le vecteur nul. المتجهة المنعدمة. Deuxième expression. On remarque AB, celui-là se termine par B, celui-là se commence par B. Je range, je commence par AB, BC moins AC. Ok? Maintenant, on remarque كما قلنا هاد B مشات مع هاد B كتبقى AC. AC, هاد moins AC, je peux changer ce moins en plus. ونقلب CA. Ok? ندير واحد petit rappel أيضا. إلا كانت عندي لو فيكتور AB راه تساوي ناقص BA وهاد AB و BA كيتسموا دو فيكتور اوبوزي AB غادي تكون دو غوش فيغ لا دروات و BA دو دروات فيغ لا غوش هادشي كنديرو موان راه هي نفس الفيكتور اوكي غير متقابلتان اوبوزي. Maintenant, on remarque bien que ce vecteur se termine par C, celui-là commence par C. Il donne le vecteur AA. Encore une fois, vecteur nul. المتجهة المنعدمة. Troisième exemple. Maintenant, BC. نبداو ب BC. هاد موان نقلبوها بتعطينا AB. ها هي BC. سو موان نبدلو البلوس ولكن إلا بدلت موان البلوس جو شونج نقلب المتجهة BA كترجع AB. Plus de CA. De CA, mais elle m'a dit ok? Égal à quoi? Je remarque bien que ce vecteur se termine par B, celui-là commence par B. Il y a AB plus BC plus 2CA. Maintenant, je remarque bien que celui-là se termine par B. B, AC plus 2CA.
اوكي. اذا هذه ا سي وهذه سي ا ممكن نقلب هذه موان ا سي، ندير هنا ناقص ونقلب ا سي لسي ا، اوكي، بلس دو سي ا. Maintenant 2CA moins CA بحال عندي مثلا ناقص إكس زائد جوج إكس، راه كندير جوج ناقص واحد وكيبقى إكس، هي ناقص هي إكس. إذا اثنان سي أ ناقص واحد سي أ هي نقدر إلا ما بانت لكم نقدر ندير التعميل نعمل بسي أ، غتبقى لي موان 1 بلس 2 إذا موان 1 سي 1 سي سي أ، سي 1 سي أ سي لو فيكتور سي أ، أوكي. كاين اللي غادي يدير مثلا ناقص أ سي راه جاوب أيضا صحيح. فوالا. On passe question suivante. Donc, exercice numéro 4. ABC est un triangle. ABC مثلث. Construire les points E et G tels que vecteur BA égale à CI et vecteur CA égale à BG. Ok, هنا ديما كيكون واحد السهم هنا راه ما تيبانش. Ok. Voilà. Je commence à construire le point E tel que BA égale à CI. Tout simplement. Que signifie BA égale à CI؟ هادشي راه شفناه في الملخص. BA égale à CI اشنو كتعني هادي؟ كتعني بأن BAIC باراليلوغرام. كنقرا BA عادي ولكن إيسي بالمقلوب، إيسي باراليلوغرام. إذا فقط باش نرسم هذيك لو بوان إي غادي نرسم لو باراليلوغرام BAIC. نرجعو للشكل. فوالا بي غتخصنا اي، اذا اس اي غتكون كيلكو باغ هنايا. اذا غنستعمل الخاصيه ديال متوازي الاضلاع. كل ضلعان متقابلان كيكونوا متقايسان. اوكي. alors maintenant je construis mon parallélogramme BACE. ها هي BA le côté opposé à BA. ما هو الضلع المقابل ل BA؟ راه غيكون هو سي اي. اذا غتكون هنايا السي هاهي اي غادي تكون في شي مكان هنايا. اوكي. دونك غادي ناخذ بي اي ايضا، هذا بي سي كاين لو كوتي اوبوزي ا بي اي غادي تكون الاخرى في شي بلاصه هنايا. اذا فوالا لو بوين التقاطع ديالهم هو اللي غادي يعطينا لو بوين اي. فوالا ماتنون بي ا سي اي بي ا باردون بي ا اي سي بي ا اي سي اي ان باراليلوغرام. ممكن نسدو هذا الباراليلوغرام غير البوانتي باش يبان لينا هكذا مزيان. نديرو هنا نقاط متقطعه. اوكي. ونديرو هنا ما مطلوبش، فقط نرسمو باش يبان لينا الشكل مضبوط مزيان. Maintenant deuxième question. Construire maintenant G tel que CA égale à BG. نكتبو عاوتاني ديك CA égale à BG. نكتبو قلنا CA égale à BG. اشنو كتعني هادي؟ عاوتاني كتعني بان CA GB est un parallélogramme. خصنا نعرف اشنو غندير. كنبدا هادي عادي CA وهادي كنقرا بالمقلوب GB. CA GB est un parallélogramme. اوكي. اذا غادي نرسم عاوتاني سي ا بي جي. ها هي سي ا بي غادي تكون شي بلاصه هنا جي. غادي ناخذ عاوتاني سي ا بي جي ايتان باراليلوغرام. يعني غادي نخدمو عاوتاني بالخاصيه ديال دو كوتي اوبوزي سون ايدونتيك او بيان ايغو. يعني هذا بي سي غيكون المقابل ديالو واحد الضلع كاين هنايا. اذا غناخذ كوم سا. اوكي. هنا فين غتكون كيلكو باغ هذيك الجي غتكون شي بلاصه هنايا. غادي ناخذ عاوتاني هاد ا سي كوم سا. الضلع المقابل غيكون هو بي جي. اذا النقطه جي ديالنا غادي تكون بالضبط هي هذه. اوكي. اذا غنرسم عاوتاني هذاك المتوازي الاضلاع نديرو بوانتي كوم سا. اوكي. ونديرو هكذا مزيان. اذا هذا هو الشكل ديالنا. دوزيام كيسيون. Montrer que BC égale à AE. بغينا نبينو بأن متجهة BC égale à vecteur AE. Donc maintenant montrer que BC égale à AE. بغينا نبين بأن vecteur BC égale à AE. ننطلقوا من المعطيات. راه رسمنا لو بوين I tel que BA égale à CE. نكتبوها. On a BA égale à C égale à CE. مزيان. راه قلنا غادي نقراو هذا متوازي الاضلاع بالمقلوب، يعني ان بي ا كنقراوها عادي مي ايسي ايت ان باراليلوغرام. وفاش كيكون عندنا هذاك المتوازي الاضلاع غادي نرجعوا ليه. راه لقينا بي ا ايسي ان باراليلوغرام نقدروا نقولوا المتجهه ا بي ايكالا اي سي، نقدروا نقولوا بي سي ايكالا ا اي، نقدروا نقولوا اي سي ايكالا ا بي اكسيتيرا. اذا المتجهه بي سي ايكالا ا اي. alors quoi alors le vecteur BC tout simplement égal à AE. Ok. خرجناها من متوازي الأضلاع. Question numéro 3.
montrer que A est le milieu de EG. بين أن A منتصف EG. القطعة EG. Voilà. Maintenant pour montrer que A est le milieu de EG راه باينة في الشكل بأن A جات منتصف القطعة EG. نعاودو المعطيات فقط. راه لقينا بأن BC كتساوي AE. أوكي. ورسمنا في الشكل بأن ماذا؟ بأن BC تساوي AE. CA تساوي BG. رسمنا بأن CA تساوي BG. إلا كانت CA تساوي BG، إلا كانت CA تساوي BG، هذا الرباعي راه باراليلوغرام، يعني أن CBGA est un parallélogramme. وإلا كان هذا باراليلوغرام عندي الحق نقول بأن مثلا CB تساوي AG، CB تساوي AG، أو BC تساوي GA، أو GB تساوي AC. غناخد ديك اللي بغيت، اللي محتاج لها هي BC، إذا غنقول BC تساوي GA. مزيان. العلاقة الأولى عطاتني BC تساوي AE، والعلاقة الثانية غتعطيني بي سي تساوي جي أ. كنلاحظوا بأن بي سي واحد المتجهة مشتركة، إذا من 1 و 2 نستنتج أن المتجهة لو فيكتور أ إي إيكال فيكتور جي أ. وبما أن عندنا دو فيكتور إيكو عندهم واحد النقطة مشتركة، هذيك النقطة المشتركة سي لو ميليو دو إي جي. إذا غادي نكتبوا هذاك الشيء كله اللي قلنا. أون كوا راه لقينا بي سي إيكال كوا أ إي، غادي نسميها لا غولاسيون نيميرو 1، انا غنحتاج ليها فيما بعد. لا غولاسيون 1 رسمنا عاوتاني اون راه رسمنا في المعطيات، رسمنا لو بوين جي تلك سي ا ايكال بي جي. نكتبها سي ا ايكال بي جي. كان ا سي بي جي est un parallélogramme. وإلا كان هاد أ سي بي جي تان باراليلوغرام غنستخرج ديك المتجهة اللي بغيت بي سي إيكالا جي أ. ألوغ بي سي إيكالا جي أ. ألوغ بي سي إيكالا جي أ. غادي نسميها العلاقة رقم جوج. دابخي 1 و 2 إلا لاحظت 1 فيها بي سي إيكالا أ إي، هنا بي سي إيكالا جي أ. عندنا بي سي متجهة مشتركة، ألوغ أ إي إيكالا جي أ. دابخي لا غولاسيون 1 و 2 بطبيعة الحال من العلاقتين 1 و 2 on déduit que نستنتج que AI égale GA، أو لا GA égale AI. بحال GA نقدر نقولوا أيضا GA تساوي AI باش تفهموا مزيان. إذا AI égale GA، GA égale AI، يعني هاد المتجهتين GA تساوي AI راه بحال، يعني غادي وعندهم نقطة مشتركة، يعني أن أ منتصف القطعة إي جي. ألوغ كوا؟ ألوغ أ إي لو ميليو دو سيغمون إي جي. أوكي. Exercice numéro 5. ABCD est un parallélogramme. نبداو نرسمو ABCD est un parallélogramme. إذا باش نرسمو هاد المتوازي الأضلاع راه كلنا كنعرفو رسم متوازي الأضلاع. غناخدو AB ناخدو كومسا ونكمل بالبركار، كل ضلعان متقابلان متقايسان. دونك لو كوتي أوبوزي غناخد هاد المسافة. أوكي. غادي تكون أوبوزي هي هادي. غناخد هادي غتكون لو كوتي اوبوزي هي هادي. اوكي. اذا هنا فين تلاقات ليا هاد القوسين هو فين غيتغلق ليا متوازي الاضلاع. فوالا مون باراليلوغرام هو هذا، غادي نسميه كما سماوه تما ا بي سي دي. دونك ا بي سي دي est un parallélogramme. Donc, construire le point M tel que DM égale à AC. نكتبوا واحد البيتيت فراز أولا. ما معنى DM تساوي AC؟ Vecteur DM égale à AC. Tout simplement, alors DM CA est un parallélogramme. Est un parallélogramme فقط. إذا غنرسم واحد متوازي الأضلاع فقط. Parallélogramme. DM CA. Voilà CA. إذا غادي تكون دي غتكون هنا ام، لا غتكون لتحت هنا دي ام سي ا. غادي نرسم اولا هذيك سي ا ولا ا سي باش تبان لينا هذاك الباراليلوغرام اللي غنرسم. اوكي كوم سا.
اذا ها هي دي غتكون ام بشي بلاصه هنايا سي ا. غناخذ عاوتاني مون كومباك ونرسم كل ضلعان متقابلان متقيسان. اذا ا سي ناخذ دابا المسافه ا سي كوم سا ا سي. اذا هنا غادي تكون ام غادي تكون كيلكو بار هنا، راه خديت هاد النقطه هنايا كوم سا غادي تكون ام بشي بلاصه هنايا. غناخذ عاوتاني المسافه ا دي اوكي. غادي تكون دابا مقابل ديالها هي سي ام. نحط الشوكه البركار في سي ونضغط واحد شويه باش يبقى لاصق، وهنايا غادي تكون نقطه ام. اذا دابا راه دي ام سي ا ايت ان باراليلوغرام، وفي نفس الوقت دي ام تساوي ا سي. دي ام تساوي ا سي. اذا غادي نسد دابا كوم سا، نسد هكذا اوكي. دونك السؤال construire le point n l'image de A, construire le point n l'image de A par la translation qui de vecteur CB. اولا شنو كتعني هذه الكتابه n l'image de A par la translation de vecteur CB. دونك n est l'image de A par la translation de vecteur CB يعني n الصوره ديال A بالمتجهة التي تحول C en B, c'est-à-dire qu'il transforme C en B. يعني أن الفيكتور CB tout simplement N est l'image de A. يعني AN N l'image كتكون هي الأخرى وغادي نديرو هنا A. يعني غادي نرسم واحد لو بوان N تيل كو CB إيكال AN. أو باختصار يعني CB نقرا بالمقلوب NA باراليلوغرام فقط متوازي الأضلاع باراليلوغرام CB NA. فوالا عندنا CB غتكون ان كيلكو باغ هنا ونكمل ا. يعني غادي نخدم على دابا هاد النقاط ا و بي و سي. ا و بي و سي سي بي ان ا. غناخد دابا هاد المسافه ا سي غادي تكون كل ضلعان دائما متقابلان متقايسان. ها هي خديتها غادي تكون بي ان فشي بلاصه هنايا اوكي. ان غتكون فشي بلاصه هنا ناخد واحد القوس قلنا سي بي ان ا. غناخد دابا بي سي غتكون المقابل ديالها هي ا ان. اذا ها هي ا اذا ان غتكون فشي بلاصه هنايا اوكي. اذا تقاطع ديال دوك القوسين الاول والثاني ما تقاطعوش. غنرجع عاوتاني للسي بي ناخذ نفس المسافه اللي خدينا سابقا ونرجع لبي ونزيد واحد شويه اوكي. فوالا مون بوين ان. اذا هذه هي النقطه ديالنا ان. غنسد عاوتاني هذاك سي بي ان ا ايت ان باراليلوغرام. ها هي سي بي ها هي ان ها هي ا. نسدو متوازي الاضلاع ديالنا فقط اوكي. فوالا فوالا الشكل هو هذا اوكي. دونك السؤال الاخير montrer que B est l'image de N par la translation de vecteur dm. بين ان B صورة النقطة N بالازاحة التي تحول D الى M اوكي. فوالا donc pour montrer que B est l'image de N de N par la translation de vecteur dm tout simplement فقط خصني نبين بان dm فيكتور dm b est l'image de n تساوي nb. الا بينت بان المتجهات dm تساوي nb هذه الكتابه اشنو كتعني هذه الكتابه؟ كتعني ان b est l'image de n par la translation de vecteur dm ou bien b est l'image de n par la translation qui transforme d en m. هذه الكتابه فقط كتعني هذه البيتيت فراز اوكي. اذا باش نبين بان dm تساوي nb كنرجع للشكل pour montrer que dm هنا dm égale à nb اوكي. باش نبين بان dm تساوي nb راه عندي في المعطيات عندي حسب السؤال الاول بان dm égale à c. راه رسمنا dm égale à c هذه رسمناها. هذه غنسميها dm تساوي ac نسميها العلاقه رقم 1. ثانيا راه رسمنا n ليماج دو بي بار لا ترانسلاسيون سي ا. يعني ماذا؟ يعني ان عاوتاني هذا الرباعي ا سي بي ان ايتان باراليلوغرام غنخرج منه عاوتاني المتجهه ا سي ايكال ان بي وغنسميها العلاقه رقم 1. نتذكروا العلاقه رقم 1 لقينا دي ام تساوي ا سي والعلاقه رقم 2 لقينا ا سي تساوي ان بي. يعني ا سي واحد المتجهه مشتركه بيناتهم الوغ دي ام ايكال ان بي. والا كانت دي ام ايكال ان بي اونكور اون فوا الا كانت دي ام ايكال ان بي راه بي سي ليماج دو ان بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور دي ام. اذا فقط غنكتبوا هذا الشيء اللي قلنا نرتبوه اوكي. قلنا كوا قلنا راه لقينا في المعطيات الاول دي ام ايكال ا سي. دي ام تساوي ا سي. هذه لا غولاسيون نيميرو 1 اوكي.
راه في السؤال الثاني رسمنا ان l'image de A par la translation du vecteur CB. OK, نكتبوها. On a quoi? N l'image de A par la translation du vecteur CB. هذه كنستخرج منها واحد العلاقة. alors quoi? alors CB تساوي AN. CB égale à AN. وإلا كانت CB égale à AN يعني هذا الرباعي ACBN est un parallélogramme. alors ACBN parallélogramme. وإلا كان باراليلوغرام غنستخرج منو داكشي اللي بغيت، يعني أن المتجهة AC إيكالا إن بي. غنكملو هنايا. ألوغ AC إيكالا إن بي، AC إيكالا إن بي نسميها العلاقة رقم جوج. إلا كانت AC تساوي دي إم و AC كتساوي إن بي كنستنتجو بأن AC متجهة مشتركة. ألوغ كوا؟ ألوغ دابخي 1 et 2 كنستنتجو بأن إن بي تساوي دي ام. وهاد الكتابة ان بي تساوي دي ام كتعني بأن ماذا؟ كتعني بأن بي ليماج دو ان par la translation du vecteur dm. alors b تانية b est l'image de m de n par la translation de vecteur quoi? de vecteur dm. فوالا أنهينا تصحيح الفرض الثاني النموذج الثاني من درسي المتجهات والمعادلات. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، اضغط على زر الجرس ليصلك جديد القناة. شكرا لكم على المشاهدة وبالتوفيق إن شاء الله تعالى. إلى فيديو لاحق بحول الله.